عيونه لعادل، قلبه لعادل. عدولة. عيونه لعدولة، قلبه. قد ايه بتحبها لفوفا؟ قد ايه بحبها لفوفا؟ بموت فيها لفوفا انا. قولي فوفا انا. انت شو قولي لي؟ شو؟ انه بدي منك شيء. اطلبي قلبي يا حياتي، انت بس انت اطلبي، انت بتأمري يا حشيشة قلبي. عن جد؟ ايه؟ طيب شو عامل بكره عشية؟ ايه؟ بكره عشية والله ظاهرين، كنت انا انا وشادي ظاهرين ناخذ drink. لا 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 لا، ما عندي شيء، ما عندي شيء، انسى. يعني ما عندك شيء؟ انا كان بدي منك شغله بس بخاف شادي يزعل او شيء. مين بده يزعل؟ مين شادي؟ مين شادي؟ ما في، انا ما بعرف حدا اسمه شادي، حدا اسمه شادي يا شباب؟ اوعى عدولة. حدا اسمه ايه؟ شو بك؟ بعتني على اول مفرق دغري. انت بلا ما فارقك على القلب، انت عم بحكي ليك اذا مش عاجبك ضب اغراضك وفل. هايفا. ايه ايه شو؟ قولي قلبي، قولي عيونه لعدولة. بكره الساعة 7 عشية عايزتك عندي بالبيت. طيب يلا خلصنا تصوير. مشاهدينا بنشوفكم الاسبوع الجاي. هيدي ضيفه وهيدا حكي. لا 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 مش لهالدرجة. الشباك عاد، الشباك عم تنهي الحلقة، مش هلا لحظة. شو في؟ عايزتك بكره بالبيت بشي ضروري كثير. قولي يا شو؟ كثير ضروري. بكره سنجة طق محسوبك واقف عندك بالبيت. وين رايحين نسهر؟ لا لا ما في سهرة، تت أتت أنا وياك بالبيت لحالنا. لحظة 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 لحظة، ليك يا بنت الحلال، أنا قلبي ضعيف وما كثير بتحمل مزح. عم تمزحي معي هلا؟ لا شيلي شيلي، عم تمزحي؟ أبدا عم بحكي جد. ايه عم تحكي جد؟ يعني بكره بالبيت كثير ضروري. الساعة 7. الساعة 7. تت أتت. وقفوا لنا الحلقة يا خيي يا فقيه، وقف لي تصوير شباب. يلا جالوبس كل واحد، ما بدي اشوف حدا هون على البيت. يلا لك شو يلا روق، ما بدك تعرف شو بدي منك؟ قولي انت شو بدك مني؟ عزمتيني على البيت وراس براس تت اتت، شو بدها تكون يعني؟ شو بدك؟ شو بدك؟ زبالة حياتي. عفوا؟ Sorry؟ انه بتجي معي على البيت بكره؟ ايه تنفرز الزبالة. شو خصنا بالزبالة يعني؟ كيف شو خصنا عادل؟ كلنا خصنا بهالموضوع، كلنا بدنا نحط ايدنا مع بعض لنساعد البلديات بموضوع فرز النفايات. لانه اذا كل مواطن ببيته فرز نفاياته بنكون عم نساعد بحل المشكلة ونحافظ على بيئتنا. عم تبكي؟ معك حق عادل، صار وضع البلد عن جد كثير ببكي. لا ما عم ببكي على وضع البلد، عم ببكي على وضعي. كنا سنين سنيننا على اساس انه نروح ها مشي، طلع انه بدي اجي لعندك بكره كرمال شيء كثير ضروري فرز النفايات. ايه عند هيفا بدي افرز نفايات. انه ايه إيه؟ شو كنت مفكر؟ لا خلص ما مفكر بشيء، لانه والله مش انه تفهميني او نيتي عاطلة، لا لا بس خلص فهمت. بكره السنجة طق بكون عندك، باخذ معي هون. صح مزبوط، حتى كمان نساعد البلديات، بصير ننظمهم. مزبوط، نفرز، نحط بقايا الاكل، أكل. الورق والمحارم نحطهم بالكيس الاسود. اسود. اما التنك والبلاستيك والالومنيوم والازاز يعني بنحطهم بالكيس الازرق. الازرق مزبوط. شادي انا بعتذر منك، انت خيي وصاحبي، والليلة رح نروح نطرق كيسين لراسنا انا وياك، ما تزعل. ظاهرين تسهروا تشربوا؟ ايه ظاهرين انا وشادي اليوم الليلة بدنا رايح نص رايحين فقسنا تشربوا اكيد، بدنا نشرب. ايه طبعا نشرب كيسين بنزين اول شيء، وشيء قنينتين بيره. بيره؟ Oui زيز يعني. زيز. وين بنحط القناني بس نخلي؟ بالكيس الازرق. برافو يا شطور.